بسم الله الرحمن الرحيم الاخوه الكرام، السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نخدموا واحد التمرين ديال سيركوي ار سي مونطي كو سا سوا اون سيري ولا اون باراليل. هنا مخلطين بجوج، غادي نعرفوا كيفاش نتعاملوا معاهم. غنعليو الفولت، يعني نهزوا الريتم شويه. ديجا كاين واحد الفيديو سابق فيه ان تي رابيل سور لي اسوسياسيون اون سيري ولا اسوسياسيون اون باراليل، ميم سي لانتيري ديال لي دو اسوسياسيون شوفوا قبل ما تشوفوا هذا الفيديو. غتلقاو الرابط ديال هاد التمرين، خدموا هاد التمرين، هرسوا مع راسكم وجيو كومباريو معايا الريزولتا. نبداو على بركة الله. On réalise le cercle représenté sur la figure 1 constituant d'un générateur de force électromotrice E, idéal, interrupteur K, un conducteur ohmique de résistance R, des condensateurs de capacité C1, C2, C3. كيفاش دايرين هاد لي كوندونساتور؟ هاد les deux sont montés en parallèle, وهذا مع هاد les deux sont montés كيفاش دايرين en série. On ferme l'interrupteur. Le courant circuit. Montrez que la relation entre les tensions U1 et U2 s'écrit sous la forme suivante. يلا. أول حاجة نحط الشيمة ديالي تال كال، هادي عاود نقلتها أنا. J'ai fermé l'interrupteur. Le courant circuit. شكون اللي عطيني le courant؟ Bien évidemment le générateur. ياك. وغيتحكم لي حتى في لو سونس ديالو. Puisque flèche طالعة vers le haut, c'est-à-dire le courant تا هو طالع vers le haut. Le courant va circuler حد هنا كلشي مزيان. غيوصل هنا، ما فيها وقع لي بروبليم. شنو يوقع لي هنا؟ يكون لي ان نو، سيتادير الكورون شنو يوقع ليه؟ يتفرق. بارتي غدوز من هنا بارتي غدوز من هنا. هنا نسمى اي 1 باغ اكزومبل، وهنا نسمى اي 2. مزيان. الوغ وهنا غيتجمعوا يوليو ليا اي، سيتادير الا بغيت نخدم ليكواسيون ديفيرونسيال ايتترا ولا هذا غيولي عندي واحد السيركوي كومبليكي، واحد ليكسبريسيون كومبليكي. علاش؟ عندي بليزيور انتونسيتي اي 1 اي 2 ايتترا. Je vais rendre هاد السيركوي sous forme واحد السيركوي سامبل بحال هكا، سيركوي ايكيفالون. سيتادير غنشد هادو اللي هما اون باراليل غنجمعهم، غتولي عندي سيركوي ايكيفالون اللي هي هادي. هذا هو الكوندونساتور ايكيفالون. شغتولي سا كاباسيتي ديالو سي ايكيفالون هي شنو هي؟ سي 2 بلس سي 3. علاش؟ حيت عندي لاسوسياسيون اون باراليل دابخي ديفينيسيون اللي شفنا في الفيديو السابق. الوغ كي يكون عندنا لاسوسياسيون باراليل كندير لا سوماسيون ديالهم. مزيان. Finalement, شيولي عندي كورونا، يولي عندي un seul courant qui circule, circuit كامل. Bien évidemment, les tensions par convention générateur qui compte le même sens du courant. هاو كما كتشوفوا هنا. Par convention récepteur qui compte le sens opposé. Le courant غادي هنا، هذا c'est un récepteur qui compte le sens opposé, l'axe ديالو. هنا le courant نازل، هنا les tensions يكونوا طالعين. مزيان؟ Bien. On cherche شنو هو؟ l'expression entre I2 et I1. هنا عندي هاد لي دو كوندونساتور سون مونتي اون سيري، ما بقاش اون باراليل. هذا ولي هذا هما لي اون باراليل. دابا هذا مع هذا ولا اون سيري. شنو هما لي كاركتيرستيك ديال اون سيري؟ سيتادير كيكون عندي لانتونسيتي دو كورون اللي دايز من هاد الكوندونساتور هو لو ميم اللي دايز من هاد الكوندونساتور، يعني اي هنا هي نفس اي هنا. سيتادير لا شارج في هاد الكوندونساتور هي لا ميم شارج اللي دايزه في هاد الكوندونساتور، يعني هادي سميتها كيو 1. لا شارج كيو 1 هي لا ميم لا شارج اللي دايزه في الكوندونساتور هي كيو 2. مزيان. من هاد الخاصيه غنطلق انا باش نلقى هذيك ليكسبرسيون دوموندي. اون اون اسوسياسيون اون سيري، هذه كتذكير منطلق كيو 1 ايكال كيو 2. قلنا هاد كيو 1 اللي عندي هنا هي نفسها كيو 2 اللي عندي هنا. مزيان. La tension au bord d'un condensateur Q1 شنو هي؟ U1 égale Q1 على C1 ديال من؟ ديال هاد الكوندونساتور. سيتادير Q1 égale شنو هو؟ هي C1 fois U1، غير هادي طلعها. La tension au bord du condensateur U2 هذيك اللي درنا سامبليفي. U2 égale Q2 على C équivalent. طلع هادي هنا شتولي Q2 égale C équivalent fois C2. هادي غادي نديها نحطها هنايا، وهادي ولدي غادي نديها نحطها هنايا. فينالمون جوبتيان هاد الفورمول هادي. C1 fois U1 égale C équivalent fois U2. مزيان. جو شيرش انا U2، غتنزل هاد C équivalent تتولي تعطيك هاد ليكسبرسيون. شنو هي C équivalent؟ d'après définition ديال l'association en parallèle هي C2 plus C3. alors finalement انا وصلت للريزولتا اللي بغاوه معايا. مزيان وضمنت لا نوت ديالي. Passons maintenant à la question suivante. Montrer que l'équation différentielle vérifiée par la tension U1 aux bornes du condensateur C1 s'écrit. انا بغيت شنو هو ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار لا طونسيون U1، ماشي هادي. وما جمعناش هادو، كون جمعنا هادو بجوج وقالوا لي U غادي نجمعهم، سي بور سا ما جمعتهمش بجوج، خليتهم مفرقين. الا شفتو هنا خليت هذا بوحدو وهذا بوحدو، حيت جو شيرش لا طونسيون او بورن ديال U1.
مزيان رجعوا سيدي الخدمه ديالنا. الوغ جابليك لا لوا d'additivité des tensions. الى رجعنا هنا شحال من هنا شحال من ريسبتور عندي؟ واحد جوج ثلاثه. شحال من جينيراتور عندي؟ واحد. La somme des récepteurs est égale à la somme des générateurs. U1 plus U2 plus U1 égale à E. Je cherche كلشي en fonction ديال U1. U1 ما نقيسهاش ها هي. U2 ديجا لقيناها شناهي؟ هي C1 sur la somme ديال les capacités C2 plus C3 fois U1. UR صرفتها R fois I égale à E. E constante ما نقيسهاش. On sait que I اللي دايز من هنا تقدر دير لي ليكسبرسيون ديالو en fonction ديال هادي ولا en fonction ديال هادي. انا جو شيرش تكون U1 سي بور سا نقلب عليها سولمون en fonction ديال هاد الكوندونساتور. I égale à quoi? C1 sur fois U1 sur dt. كون بغيتها en fonction ديال هادي اش غتولي؟ C équivalent U2 sur dt. باسكو انا بغيتها غير هادي ماشي مشكل. مزيان يلا. الوغ دابخي ديفينيسيون هانتوما تبعوا معايا الله يرضي عليكم. I1 ايكال شنو هو؟ هادي خليتها وهادي خليتها سولمون هاديك اي غومبلاسيتها بهاد ليكسبرسيون هادي. يعني راه ما حرق حتى مرحله. غادي نفاكتوريزي بهادي غتعطينا هاد ليكسبرسيون وهادي خليتها. مزيان جو في شيرشي شنو هو C2 شنو هي علاقتها ب C1. C2 هي 1 هي C1 sur 2 ها هي و C3 هي C1 ها هي. غادي نفاكتوريزي ب C1 بهادو غادي نسامبليفي C1 على C1 لتحت ها هي فاكتوريزيت. اش درت هنا الا رديتو البال من هنا لهنا راه ما درت والو. ها انت غادي نجمع غير هادو التحتانيين. جمع معايا هادو غير هادو. هذا غتوحد المقامات غتولي هنا مضروبه بجوج غتولي زايده هادي 3 على جوج C1. سامبليفي بهاد C1 تعطيك هاد ليكسبرسيون. لي زوطخ هادو اللي هنا ما قصتهمش حد هنا ما قصتهمش. مزيان من هنا حتى لهنا ما قصتهمش سولمون خدام غير في هاد لابارتي انا. مزيان فينالمون اش غتولي 1 بلس 2 sur 3 لو تو فوا U1. جمع لي هادو الله يديرك غتولي هنا 3 بلس 2 sur 3 هي 5 sur 3 ها هي. انا اش بغيت هاد ليكسبرسيون يعني هاد U1 ما خصش يبان ليا شي فالور خصها تبقى ليا 1 باش تبقى ليا 1 هنا نضرب في المقلوب ديالها في هاد لابارتي كامله. مزيان يلا هاد لابارتي كامله نضرب في المقلوب ديال اش ديال 5 على 3 هي 3 على 5. الا ضربتي هادي في هادي تعطيك واحد هي هادي ها هي. الا ضربتي هادي في هادي تعطيك 3 على 5 هاد ليكسبرسيون. ضرب هادي في هادي بيان سور الا نشرتي غتعطيك هاد ليكسبرسيون. مزيان يلا احنا وصلنا للريزولطا اللي بغاو هما. مزيان passons maintenant à la question suivante. La solution de l'équation différentielle s'écrit. Trouver les expressions de A et lambda en fonction des paramètres du cercle. Alors كما العاده ناخذ هذه غادي نديفلوبيها نشرحها من بعد ندير لا ديريفي بروميير حيت عندي هنا لا ديريفي بروميير وانجيكتها في هذه ليكواسيون. هانتوما كتبت ليكواسيون ديالي تال كان خديت هذه اللي عطاوني هما ديفلوبيتها ما درتش والو. جو في ديريفي هذه U1 بارابور او طون كما عندي هنا. هاد ا كونستانت ديريفي ديالها زيرو كوم فو فوي. هادي الديريفي ديالها زيرو هادي درت لها لا ديريفي هنا بارابور او طون. ا كونستانت خليتها. لا ديريفي ديال ليكسبونونسيال هي موان لامدا ليكسبونسيال موان لامدا تي. موان مع الموان شتولي بلوس لامدا فوا ا فينالمون تعطينا هادي ياك. غادي نشد هادي غنانجيكتها في هاد البلاصه. اون رومبلاس دون ليكواسيون ديفيرونسيال. هادي غنرومبلاسي بهادي كامله ا moins à l'exponentielle moins lambda t plus 3 sur 5 RC1 هذه كما قلنا غنرومبلاسي بهاد ليكسبرسيون هي كوم فو فويي ايغال 3 sur 5 fois E. عندي فاكتور اون كوما هو اثرته بالحمر غنعمل به كنأثر بالحمر باش ما نتلفش. هذا الا حيدته كامله يبقى لي في بلاصتو موان زا. هذا الا حيدته كامله تبقى لي هاد ليكسبرسيون كامله اللي هي هذه. غنسد القوس عندي ا بوحده غنجيبها هنا ايغال 3 sur 5 E. غندير ليدونتيفيكاسيون هذا كامل ايغال كوا زيرو وهاد ا ايغال هاد ليكسبرسيون هاي انا عاود كتبتها. الوغ هادي كامله ايغال زيرو ها هي وهادي ايغال هادي هاي ياك. جو شيرش انا لامدا ياك. الوغ هذا غندوزو لوطر كوتي يولي بلوس غادي نخليها وغادي نخليها. انا جو شيرش لامدا يعني 5 غتطلع 5 فوا 1 تعطيك 5 وهذا كامل غتنزلو لتحت يولي 3 R fois C1. J'ai trouvé l'expression de lambda A pour vérifier pour que هاد U1 soit solution de l'équation différentielle. غنمشي نانجيكتها في هاد l'expression ديالي كل وحده في بلاصتها فينالمون غتعطيني هاد l'expression. فهمنا؟ يلا باش تعرفوا الامور سهله بسيطه. D'abord la question suivante. Montrer que la tension en borne du conducteur ohmique s'écrit.
ياك نمشي على كونديكتور اوميك. شنو هي الديفينيسيون ديالو؟ لا طونسيون بورن دان كونديكتور اوميك اف فوا اي. شنو اي؟ هي سي ان فوا دي او ان سور دي تي. شنو هي دي او ان سور دي تي؟ الا عقلتوها هما كدرتها هنا، ها هي هاد ليكسبرسيون هاي دي او ان سور دي تي هي لامدا فوا ا فوا ليكسبونسيال موا لامدا تي. وديجا لقيت ليكسبرسيون ديال ا لامدا ديال لامدا، ها هما اللي كتلقيت هنا، هما اللي لقيتهم هنايا. غادي نغومبلاسيهم، نستغل هاد اللقطه هادي. دي او ان سور دي تي هي لامدا فوا ا فوا ليكسبونسيال ديال هادي. ار حطيتها، سي ان حطيتها، لامدا شقيتها هي 5 على 3 ار فوا سي ان. اش لقيتها هي 3 sur 5 fois E, l'exponentielle خليتها. Je vais simplifier باش 3 مع 3 5 مع 5 RC1 مع RC1 شتبقى لي E fois l'exponentielle هي l'expression de membre. Maintenant, passons à la question suivante. طالبين منا on visualise à l'aide d'un dispositif convenable les variations de la tension U1 et U1. On obtient les courbes représentées dans la figure 2. Déterminer graphiquement les valeurs de A et E. ركز معايا لا غير. دابا عندك حتى هاد لا فيغور وانت ما عارفش فين هي ديال يو 1 فين هي ديال يو 1 ياك. وحده فيهم ديال هادي وحده فيهم ديال هادي. يلا غنخدم لي كونديسيون انيسيال. انا عندي في يو 1 عندي لا شارج، يعني الانستون زيرو يو 1 شحال كانت زيرو. فين هي لا كورب اللي باديه من الزيرو؟ هي هادي. او كور دو طون ولا في الريجيم بيرمانون يو 1 كتولي كونستون هي هادي. الوغ هادي كامله ديال يو 1. سير لي ليكسبرسيون ديال يو 1 الانستون زيرو، عوض لي هادي بزيرو. اكسبونسيال ديال زيرو هي واحد فوا او ايكال يو ار في الانستون زيرو ايكال كونستون، يعني واحد لا فالور ها هي باديه من واحد لا فالور. او كور دو طون عندك ليكسبونسيال موان، انت قريتي في المات ليكسبونسيال موان سي اون فونكسيون ديكروسونت نازله كتنزل. الوغ هاي انا عرفت فين هي ديال يو ان، انا عرفت فين هي ديال يو ان مزيان. جو شيرش ا اي او. انا ننطلق من يو ان ايكال او ليكسبونسيال موان لامدا تي. الانستون زيرو ديما ما تكون عندك شي expression décroissante, c'est la condition initiale à l'instant 0. Alors UR 0, il y a E, l'exponentielle de 0, il y a E. Alors UR 0, 20, alors E égale à 20. Détermination de A. A déjà, la valeur de l'expression de A égale à 3 sur 5, E. Il y a E, 20, 12 volts. Une autre méthode. غنمشي لهاد l'expression, نمشي le régime permanent ديال هاد la valeur. شحال le régime permanent ديال U1 il y a E. هي A. حيت الريجيم بيرمانون ماشي او في الحاله، الريجيم بيرمانون ديال ليكسبرسيون هي A. وشنو هي A بالنسبه لينا؟ هي هادي هي 12 فولت. هي يو 1 ايكال ليكسبرسيون يو 1 في الانفيني، يعني غتعوض تي بلانفيني، اكسبونسيال ديال موان انفيني زيرو، يعني هاد لو تيرم غادي يمشي. غتبقى لك ليكسبونسيال يو 1 في الانفيني هي A. وشنو هي يو 1 في الانفيني؟ هي هاد لا فالور هادي اللي هي شحال؟ هي 12. وريجيم بيرمانون دابخي لا كورب A égale U1 في الانفيني هي 12. انا لقيتها بدو ميثود، خدم باش ما بغيتي اللي جات في بالك طبقها مزيان وسير على بركه الله. دابا نمشيو لا كيسيون سويفونت. هاد لا كيسيون فيها شويه الخدمه مي زوينه. démontrer que l'instant de l'intersection des deux courbes est، يعني تي 1 في هاد البلاصه هادي، هادي هي تي 1 مزيان. لقى ليا ليكسبرسيون au point d'intersection la tension UR اللي ناقصه ايكال لا tension ديال من ديال U1 اللي طالع. U1 égale U1. Remplacer ليا U1 بهاد ليكسبرسيون اللي لقينا هنا 3 sur 5 E. هاد ليكسبرسيون غنسمي هادي تي 1. علاش؟ حيت انا وليت خدام في هاد البوان ديال من بوان دانترسيكسيون اللي هي تي 1. Je vais remplacer UR حتى هي بسون اكسبرسيون ديالها E اكسبونسيال موان لامدا تي 1. غنديفلوبي هادي. هذا اول حاجه غنبسط E مع E مشات 3 على 5 ضربها في هادي تعطيك هادي، عاوتاني نضربها في هادي تعطيك هادي. هادي خليتها. هادوك اللي فيهم ليكسبونسيال جمعهم في قنت واحد، يعني هادي غتجيبها هنا تولي بلوس. ها هي ولدي راه محارق لك حتى مرحله. جو في فاكتوريزي باش ليكسبونسيال ليكسبونسيال تبقى لك 3 على 5 ها هي زائد 1 ها هي. جمع لي هادي تعطيك شحال؟ 8 على 5. هاد 8 على 5 دوزها لوطر كوتي بويسكو عندك هنا فوا، يعني غتولي 5 على 3. ها هي 3 على 5 اللي كانت في الاول غتولي 5 على 8 ليكسبونسيال موان لامدا. غادي نسامبليفي باش سامبليفي بخمسة غتبقى لك 3 على 8 اكسبونسيال موان لامدا. باش نحيد ليكسبونسيال ندخل الين على هادي ها هي الين ديال اكسبونسيال موان لامدا تي هي موان لامدا تي. جو شيرش انا ندوز الموا هنا، يعني هاد 3 على 8 غتقلبها تولي 8 على 3. جو شيرش وشنو هي لامدا؟ هي 1 سور طو. حيت علاش؟ العلاقه اللي كنعرفو حنا
موان تي سور طو هي شناهي؟ هي لامدا بالنسبه ليا. اذا لامدا هي ان سور طو. طلع طو هنايا تعطيك هاد ليكسبرسيون دوموند. مزيان. وحنا سلكنا الامور ديالنا. La question, la dernière question, sachant que T1 égale à 2,94 millisecondes, calculer la valeur de taux, puis déduire les valeurs de C1, C2. Maintenant, l'expression al taux. Alors, la valeur de taux égale à T1 sur ln de 8 sur 3. T1, عطاونا la valeur ديالها ونحسبوها. الكالكولاتور ستحسب نفسها. وشنو هي هذه وليدي؟ هذه كامله هي الميلي سكوند. هاي تقدر تخليها بحال هكا ما كاينش مشكل. لي فالور دو ديال من ديال سي 1 سي 2 سي 3. نبدا سيدي بسي حيت عندي الطو هي شناهي؟ ايكال شنو هو 3 sur 5 r fois C1. الطو هي 1 sur لامدا. لامدا لقيتها دير غير المقلوب ديالها تلقى هاد ليكسبرسيون. جو شيرش هنا شنو هو سي 1. يعني هاد 5 غطلع هنا تولي فوا 3 فوا ار غتنزل لتحت. ها هي هادشي كيسيون ماتيماتيك. هنا 5 ها هي طو لا فالور ديالها ار لا فالور ديالها فينالمون نلقى شحال 5 دي سا بويسونس موان 6 فراد. شنو هي دي سا بويسونس موان 6 فراد؟ هي الميكرو فراد. سي 3 كتساوي سي 1 سهلت هي 5 دي سا بويسونس موان 6 فراد. و سي 2 شنو علاقتها بسي 1؟ هي سي 1 سور 2. شد هاد القيمه قسمها على جوج هي 2.5 دي سا بويسونس موان 6 فراد. وحنا خدمنا تمرين زويون وغزال. الوغ يسوفي غير تعاودوا اتي بروبوزي وغادي تفهموا كلشي الامور هادو سلسه. نتمنى انكم تكونوا توفقتوا معنا. الله يسر الامور. شاركوا معنا باش يوصلكم اي جديد. شكرا جزيلا.